هلا وياب، من هذا الكناري؟ أول مرة أشوفه بحديقتنا. إلهي يكون يدفنوك بالحديقة بجاه اللي عنده جاه، شايب ورجلك بالقبر ما تستحي تتحارش بنسوان العالم. ايش قلنا عينه وهيك انت بطي، غير شفتش حلوة ورفلك قلبي. وانت منين لك قلب؟ هسه تلقاه مخلي لك باتري واي لحظة يهبط وتقوم تعلس. لا ما يهبط، مخلي له باسي بنسونك اصلي مال فايخين. يعني هسه انت فايخ عود؟ فايخ والله رازقني بيوت واملاك وعقارات خير من الله. ايوه هسه يعني شتري؟ اريد ارتبط. وانت ايش تعرف عني وهيك قبل تريد ترتبط؟ ايه نتعرف شوي شوي، ليش لا؟ دهاك رقمي وخابرني بعدين ونشوف لوين نوصل. ها رقمك؟ ايه رقمي، ليش ما عندك موبايل؟ ها بلي عندي، بس هسه بالتصليح وفات 3 ايام يصلح واخبرك، مو تنسين عود. لا ما راح